خوتي جيت زرت هذه المدينة هذه، واش قال لنا الاستاذ؟ قلنا هذه المدينة هذه فقيرة جدا وتعاني، الميزانية تاعها دائما في اضطراب. خوتي هذه مدينة هذه، اقسم بالله العلي العظيم، هذه من افقر المدن هنا في بريطانيا. شوف ال centre-ville تاعها كيفاش داير. هذا غير 20% من ال centre-ville، parce que ما نقدرش نبوجي من هذه البلاصة لاني مشغول. ولكن ليك ليك يرحم بابا، كاين centre-ville شباب كيما هكذا مثلا في كاش مدينة جزائريه؟ علاه يا الرب العالي، علاه علاه يرحم باباك؟ centre-ville كيما هذا شحال تخسر عليه باش تخدموه كيما هكذا؟ ليك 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 ليك، ما تجيش حتى لو داني نقول لك، اقسم بالله غير واحد 50 مليار ولا تخدم centre-ville في كل ولاية شباب كيما هكذا، فيه الحوانت، les shopping centers، الناس يمشوا à pied، النقاء، النظافه، الكراسة، القهاوي، كذا منا، ما يدخلوا لا طوموبيلات.